السلام عليكم خواتاتي خياتي، كيف راكم؟ لاباس الحمد لله. اليوم نبارطاجي معكم، قلت الله درت دي صابلي نبارطاجيهم مع خواتاتي اقتصاديين على بالكم. انا جاي داخله تاع المدرسه وكامل، قلت الله ندير شويه دي صابلي نبارطاجيهم مع خواتاتي، ندير مع بعض. وجبت لي مول، شوفوا خرجوا في الاسواق على بالكم، هذا دي مول قدم، واللي ما عندوش يدير دائره ويدير هكا بوشون برك ويصب. وصبت هكذا في الاسواق، خرجوا هذا لي موديل، شوفوا تاع ورده منا. دوك نوريكم كيفاه العفسه تبزي منا نورمال، ومنا تصبي ديك الورده على شكل ورده. نديرو سميل في الاسواق، اني اي حاجه حبت صغيره ولا كبيره نبارطاجيها انا مع خواتاتي ان شاء الله. واش فيه هذا الصابلي ساهل، على بالي بنات ما يعرفوا، بصح قلت انا نبارطاجيو خواتاتي ونديرو مع بعض ديالتنا. قلت واش فيه زوج حبات بيض، فيه هكا كيلو سكر، فيه فنجان زيت، فيه هكا قليل مايزينا هايدا تحضري، فيه لافاني هذه مليحه خواتاتي. شوف هذه اسمها هاندو جاس، هي مليحه هذه ابل حتى نقول ريحتها مليحه، كي هي البودره تاع لافاني، هذه سائله، هاي مليحه اللي بغيتها غيزونابل ومليحه في الاسواق. وعندنا باكي تاع النواره، ونبدا على بركه الله. وبيان سيغ الفارينه انا عندي بالميزان، هي تغسل لكم اقتصاديه، نديرو تدابير اقتصاديه لكل العائلات نورمال الشعبيه اللي تنجمع لي اي حاجه، ما الفوق ما لتحت في الوسط. نبدا على بركه الله. ناخذ جوج حبات بيض هذوك هكذا، وانا نستعمل فرشات اللي عندها البيت الله يبارك، واللي عندها هذاك الباتور، واللي ما عندهاش غير باليد وهي دارت الحلوى. لظروف قليله وانت جبت ديري حلوى، ما تقوليش ما نجيبش ندير ما نعملش، ما ديري لولادك وليك للدار. حبات بيض، لا كيلو تاع سكر هكذا، ماشي معمره للفوق، شتوها. نزيدو هذه لافاني قلت لكم، هاي مليحه في الاسواق تنتباع، وكاينه يغلى منها كيما هذه، هاي مليحه اكسبتابل مليحه. ناخذ قليل هكا منها تجينا الريحه في الصابلي تاعنا. نخلطوهم هذوك جوج حبات بيض والسكر هذيك لافاني. بهذه الطريقه واش نزيدو هذا الفنجان تاع الزيت. خلطنا كامل هاد المقادير، مابقاوش نزيدو لها. ومن بعد ناخذ البنات هذه زبده 250 غرام، ذوبوها هكذا، وهذه ما نخلوهاش غامض، نذوبوها باه نزيدوها للخليط هذاك تاعنا. هذه وصفه تاع الصابلي اخرى، تجربوها وشوفوا لاباط كيف تجيكم البنات. هذه طريقه لكم هذه بعد ناخذ هذيك الزبده نزيدوها لهذاك الخليط هكذا كما راكم تشوفوا بالبساطه. كما قلنا نزيدو الخليط، نجربوا هذه الطريقه ونشوفوها.
كيفاش لا تنجح ولا ما تنجحش معاكم. نجربوا. هذه طريقه ثاني مليحه سهله، ونخلطوا كامل هذيك المقادير بهذه الطريقه. هذه طريقه سهله. هذا باش نديرو هكا، ناخذ هذيك الكميه واش قلنا تاع المايزين، نديروها لهنا الخليط هذاك، نخلطو هكذا. هاكا الخليط كامل هكذا، هذيك المايزينا نخلوها كامل مع هذاك الخليط البيض والزبده اللي يذوب لها كامل. عطاتني الخفه لاباط تجينا خفيفه. هاكا واش نزيدو الفرينه. انا قلت لكم بالميزان تسقمكم قبل تغربلوها وتزيدوها اقتصاديه العائله. نزيدو معاها نوار، وبعد نبداو نزيدو في الكميه هذه تاع الفرينه هكا حتى نتحصلوا. وقلت لكم هنا هذا نشري تاع الميزان فرينه باه تجينا لاباط خفيفه تاع الميزان اقتصاديه. حبيتو تقتصدوا عائله كبيره وكامل شي كلش بالميزان، كلش عند اللي يبيعوا بالميزان. تكون قل نبداو نخلطو وكنستعملو يدينا هكذا. نبدا نستعمل هكذا حتى نوريكم لاباط كيفاش تولي هكذا. هكذا ما تخافوهاش، غير بالعقل هكذا حتى تحكم لكم لاباط. لاباط لازم نخليها ماشي قاصحه ماشي يابسه، تكون شويه خفيفه. وكنوري لكم هكذا حتى البنات اللي يحبوا يتعلموا انا نوريو لهم، اللي يعرفها يعرف واللي ما يعرفش يشوف ويتعلم. كاينش نزيد نعلم كاع نتعلموا بهذه الطريقه. هذه واش معناتها مازال شويه زيد غير دوكا نزيد بشويه زيد بشويه، ما ترميش قبل على هذيك الفرينه حتى تيبسيها تولي الحجر هكا غير بشويه هكا. تسمعوا يا بنات هكذا مادام انا في الدنيا نتعلموا، وهذه تتعلم هذه وهذه تشوف تاخذ نصائح هذه. ماشي معناتها انا دوكا خلاص راني تعلمت خلاص، مازال تاخذي افكار من عند هذه وهذه. بالك حاجه راحت لك تبديها من عند اخرى حتى كون تكون حاجه بسيطه تقولي ايه لا لا واش انا كاع نعرفوا العجينه بصح لا لا. هكذا هكذا حتى نشوفوا لاباط تاعنا هكا. نزيد غير شويه، شوف كي تبدا هكذا ما انت تقطع لك هكا، لا غير شويه من الفرينه نزيدي لها هكا شويه برك ماشي حاجه كبيره هكا. لا عليه لا ما تقطعش الفرينه. سمحوا لي العجينه تاعنا تحكم هكذا. هذا نتعلموا، واحد قلنا مازال مادام في الحياة يتعلم. هذا يفوت عليه هذا. وحده راكي شافت درت اون بات تقول لي انا نعرف هذه لاباط علاه لا. شوفي الا كاش تدبيره كاش حاجه كاش نصيحه حتى كون تكون صغيره راهي تدبير. هكا شوف هكا هاي لاباط هكا
نشوفوها مليح حتى تيبسي. دركا ناخذ بلون دو طرافاي تاعنا واش نديرولو. ندير قليل من الفرينه هكذا، وقليل فرينه علاه نديروه قبيله. ديروه باكي نحطو لاباط تاعنا فوق لو بلون طرافاي ما تلصقش. فهمتوا العفسه هذه تاع فرينه عليه. احنا نوري حتى النصائح كيفاه اي وحده بدات من الاول تاخذ الافكار وتتعلم. حتى هذا عاود الرشته ولا من شاف اي منطقه يحيطولو ثاني تهزي فيه ديري هكا شويه فيه شويه تاع الفرينه، نديرو شويه فرينه عليه ما يلصقليش، باكي نحل هذيك العجينه ما تلصقليش العجينه. حتى هذا كليمول ثاني درتهم في الفرينه باكي نطبع ما يسقوليش في العجينه. تاخذي هذو ليمول تاعك هادو تهزيهم ودخليهم في الفرينه باكي تحلي هكا العجينه تاعك كي توسيهم ما تلصقش الوسمه. لازم كل يوم هاد دير شي فرينه وما شي فرينه. دونك نحلو وتشوف. دوكا شوفوا لي البنات حليناهم خذينا هذه وواسيناها كي قلت لكم ديروا الفرينه هكا ما يسقوش. دابا باكي نحل هكا نحي هكذا في البلون طرافاي تاعي ما متقطعليش وتلصق. نحيو هذاك لابياس هذيك اللي في الوسط يقنا الشكل مليح هكذا. دوكا شحال درت انا نوريلكم 1 2 3 4 5 6 حبات 6. دوكا انا ابوي درت هكا 6 حبات نعاود بهذا ندير 6 ما تتلفليش. ديري 6 بعد تطبعي 6 وبعد 6 واحد اخرى. ما ديرش حساب كل وحده تكون عندها وحده تاعها هكا. فهمتوا البنات؟ بعد ناخذ هذه تاع الورده ثاني نحلي لك قدامكم وتشوفوا. كشوفوا البنات خذت الشكل تاع الورده كما قلت لكم ديرهم فرينه بما يلصقليش هكذا. ومن بعد نقلب هذا الشكل تخرج لي شوف طابع نوريلكم هكذا. نحي غير هكا هذا الشكل تاع الورده. والشكل الاول هكذا دائري ونحطه في الفوق 180 درجه نقص منه متوسطه ونخليوه يطيب. كي يطيب نوريكم التزيين تاعو. وكما قلت لكم ما نتلف لكم شو حسبوا هنا عندنا 6 وردات ومن بعد نديرو ثاني الشكل 6 وردات ونطيبوهم باه كل مره نديرو عدد باه ما يتلفوناش في الحساب. مثلا حسبت هكا 6 ومن 6 ونطيبهم وشاكفون نزيد باه حتى نكمل لاباط كامل. فهمتوا يا بنات؟ هاك شوفوا تاتي الكاطو تاعنا ويطيب. دونك واش نديرو عندنا بواطه تاع مشماش للتزيين هذه بالمشماش نحلوها جامي نخليو المعجون هنا. ناخذ بلاره هكا نقيناها كامل ونديرو فيها المعجون تاعنا. هذه نصيحه برك خاطرش كي تخليه هكذا وتخليه في الفريجيدير من بعد يتوسالك هكذا يكشغل يتعفن كي تجي تواسع. لازم تنحيه وتاخذي اي بلاره تنقيها وتحط المعجون تاعك فيها. ها هي البنات شوفوا كيف يخرج لنا يطيب يض الراس من تحتها طايب. تخليش حتى يحمر بزاف هكذا. هاي تاع الورده شكل الورده اللي قلت لكم عليه خرج في الاسواق وهذا الصابلي اللي راه معروف. دوكا ناخذ هذاك المعجون اللي درت لكم بالله هذه نصيحه قلتها لكم. ناخذ الصابلي هذاك تاعنا ونعمرو لي صابلي نعملو هكذا. شوفوا في الوسط برك بهذه الطريقه وتحطي الحبه تاعك هكذا وهي راهي تمشي لك هكذا في الوسط كاع حتى الدهنيه هكذا. شفتوا العفسه كيفاه يا بنات؟ هكذا نعاودو وحده اخرى هكذا برك
هايبه كميه في الوسط برك هاك. ناخذ الدائره تاعنا ندير هكا، نزيدو هكا تاع البردة. شوفوا شكل الوردة، واش الشباب كل مرة راهم يخرجوا في الأسواق جديدة. ناخذو هذا وردة نلصقوها حتى نكملو كامل الصابلي تاعنا، ونوريه لكم بعدا في الصحن التقديم. ها شوفوا البنات كيف جانا. هذا زينتو بالكاوكاو، وهذا درتهم شويه سكر كلاص، ولا ما عندك سكر كلاص تاخذي سكر كريستاليزي وترحيه يولي كتشربوا سكر ناعم. اللي ما عندوش كامل وتشبحي. ها هم لي صابلي تاعنا على شكل ورده وعلى شكل على الشكل هذا. وان شاء الله يعجبكم، ان شاء الله تجربوا، ان شاء الله تنساوليش في اللايك، ما تنساوش اللايك، وما تنساوش ديروا سبسكرايب وتشاركوا. وبالسلام عليكم بصحتكم وبصحتي، وبقاو على خير خواتاتي. ان شاء الله يعجبكم لي صابلي هذو، ان شاء الله يكون دخول مدرسي كامل التلاميذ ان شاء الله بالنجاح والتفوق. وبالسلام عليكم.